هلو يا بنات، شلونكم؟ ان شاء الله كلكم بخير وصحة وسلام. اللهم صل على محمد وآل محمد. حبيت اليوم اطلع وياكم بزونتنا تشوفونها، واريد اسألكم سؤال والله العظيم، يعني خطية متكئبة يا بنات. اليوم فيديونا منوع، الغدا وطلعة للمول، وش صورت لكم شوية من المول. والبزونة هاي بدي اسألكم سؤال، البزونة خطية هاي هي صغيرة وجا يعني حبلت، من حبلت جابت، من جابت يعني خطية راسا تجيبه ويموت، تجيبه ويموت. اشو هي من ماتوا اطفالها واللي هسه تكئبت، يعني كلش تكئبت والله. لا تخلي احد يلزمها، لا تخلي احد ينظف وجهها، لا تخلي مثل هي كانت هي تنظف وجهها، لا تاكل، وحتى بالليل تحلم والله العظيم، تحلم بالليل وتقوم من مكانها تصرخ. حتى البيت مال الاطفال احنا ذبيناه، مالها تنام بيه كانت هي والاطفال هم ذبيناه. وهسه هذا غدانا اليوم. طبعا انا تشلبت بهاي الاكله لين حبوها، قلت خلنا اسويها الهم لين حبوا الخبز هذا كلش طيب. فانتم يعني هو الخبز عادي باي شيء تسوونه، وهاي يعني الصلصه بكيفكم انتم شو تحطون حطوا عليه صلصه، يعني شنو خلينا طرشي، كاتشب، شويه فلفل حار، بعد والله ما ادري شنو، ما اتذكر شنو خلوه بيها، ثرموا بها، صارت تخبل كلش طيبه والله. انا ما ضقتها بس هم يعني يحبون هاي الاشياء تعرفونهم. واكلتنا هي شوفوها هاي اول ما سويناها سوينا شنو دجاج، لان احنا نستاكل دجاج ونستاكل لحم، يعني صارت الاكله كلش طيبه. انا والله ما اكلت لا بخبز ولا بالهذا، اكلت هيك سويت شلون الكباب هيك شو واكلت طبعا، والجبن وياها تخلون الصلصه فوقها وخس، والله لفه تسوى يعني كلش كلش طيبه، كلش انعجبوا بيها. وهي حسب واحد شلون مثلا يريد يسويها وبيش يسويها، مو مشكلة. يعني هي لازم واحد بس شوية بصل ثرمنا عليها وملح وشوية فلفل حار، ما حطينا أي شي على يعني التوابل زيادة، والجبن والصلصة هاي صاج، خردل، كاتشب وخس، يعني بس بدون طماطة، طماطة ماكو، يمكن شوية على شو اسمه هيك الطماطة ثرمو قليلة. بس أنا والله سويت الخبز وسويت هذا اللحم وياه، وهاي طاوة متعلمة عليها، هي من نسويها نقلبها على الطاوة تصير هذا الشكل مالتها. وشوفوا المنظر يحكي والله كلش طيبة، وتصير عشاء وتصير غدا، وحسب الرغبة واحد هو اللي يريد يسويها. احنا نص سوينا لحم ونص سوينا دجاج. طبعا يحيرون الله يسلمهم، اللي ناس تريد لحم ناس تريد دجاج. وانا هاي سويت الخبز والله سويته قبل بساعة، بس مصورته شوية يعني قليل. وها شوفوا شلون المنظر ماله، والله سووه ما تخسرون. وهو شنو يعني المواد مالته ما يحتاج لها، بيضاية وشوية شكر، شوية ملح، واللي يريد ما يحط هذا الأشياء مو مشكلة، وشوية زيت، عجنيها عجنة زينة تصير تخبل نفس مال الصاج. بس أنا أكو مال الصاج شنو يعني كبيرة، بس أنا سويتها صغيرة على مود الجبن. واللي شاف الفيديو لهنا لا ينسيني باللايك والاشتراك وتفعيل الجرس وتعليق حلو من عندكم. بس اريدكم تقولوا لي على البزونة والله العظيم، يعني اكو هيك شي يتكابوا يعني ينقطع على اكل، يعني اكلها كلش كلش قليل وضحفة ضحفة ومتكئبة يعني ابد، يعني كانت تلعب واحد يلاعبها، محبوبة هي فد محبوبة والله العظيم. كانت واحد من يطق البيضة يعني بس تسمع طقة بيضة تجي تركض الواحد يعني يوكلها بيضة سلق. هسه ابد ما تاكل لا بيضة السلق لا صدر الدجاج لا فشي. وها شوفوا جينا للمول بعد ما خلصنا الغداء، جينا للمول والله كانت تخفيضات، يسمونه ما ادري شو يسموه هو هذا احنا بالمول بس ما اعرف والله شنو. جينا للمكياج همينه، هاي شوفكم المكياج والله كلش حلوة، وما شاء الله الولد كلها ياخذون الولد بيه مو البنات. والله هالولد هم صارين من ضمن البنات يشترون مكياج. جن الهم الحبايب يعني اشترن شغلات منا، قلت خلنا اصورها وياي. والله هي المنظر كلش حلو، بس انا ما له خلق يعني اصور هيك، كل شي بسيط صورته يعني من بعيد قمت اصور واروح اقعد بمكاني. دخلنا المحل اروح اقعد بمكان، اقعد بمكان وهم من يرحن يفترن، من انا ما يخلصن يشترن حاجات يرجعن علي. بس بالمكياج كلش هواي طولن خاطر الله، والله العظيم كلش هواي طولن. شقد بعد هن طاحن بنص المكياج، يموتن عليها هاي الاشياء. بقيت انا قعدت برا، اكو مخلي مصطبات يعني استراحة، وبقى هن انا هم ما حاكيتهن والله، لا حكيت عليهن، قلت لهم براحتك. وهاي همينة قدامه منظر وانا قاعدة، قلت خلنا اصور كلش حلو، بس هاي من صورته يعني ما كان طالعة، بس اكو كانت تطلع مناظر تخبل. احنا هسه نزلوا الشتائي ونزلوا تخفيضات بيخبل والله. كتن ايه هيك الاسم والله، هيك والله هيك اسم، انا انساه. هي هاي بيت تخفيضات، بس كلش حلوة والله تخفيضات بيه هواي والله. اشترن شغلات تخبل، مو عدالتين رخيصة، كلش غالية والله. وباي باي.